يو السلام عليكم، شلونكم يا شباب؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله منيحين، طمنونا عنكم. اليوم مثل ما كنتم شايفين الفيديو مقدمته شوي بتخري، ماسك الموبايل بايدي وقدام الكاميرا. انا بالعادة بصور بعصاية السيلفي بس ضيعتها، ما بعرف وينها، فخطر لي افرجيكم شلون انا عايش في المانيا، شلون هيك مثل عامل vlog تقريبا. فجيت دورت على عصاية السيلفي فما لقيتها، وهلا طق في مخي بدي اعمل vlog، فقلنا عادي بنعمله هيك. بنبدا اليوم راح افرجيكم شلون عايش في المانيا، وين انا عايش، ليش ما بنزل على طول فيديوهات، ايام بقطع، ايام بتلاقوني offline على طول بالكروس او بغير العاب، وما برد على رسائلكم بشكل عام. خلينا نشوف. اول شغله انا هون ساكن، هاد سكن مدرسة لإلي. طبعا الدنيا شوي مكركبة بس مالي مرتب انا هيك، يعني بشكل عام هيك ساكن، عرفتوا شلون؟ فقلت اذا بدي ارتب الغرفة رح يعرفوا انه مرتب الغرفة اول ما يشغل الكاميرا، عرفتوا شلون؟ شايفين هيك، هي هون شنطاية المدرسة، هي اغراضي، صحون ما صحون، عصاير. انا هون بارك بسكن مدرسة. طالعوا هون بتكبس هات ماشي لفوق، بتلاقي بيفتح الغربول برا. ثواني او ما بعرف، ثواني اتذكر. هي هلا الدنيا عتمة شوي. شايفين يا شباب؟ شوفوا السيارات، شوفوا الإضاءات. هنيك هنيك مدرستي، هديك مدرستي القديمة. ثواني نحسن نكبرها يمكن. ايوه هيك شايفين. طبعا عم بصور حاليا كاميرا Note 8، كاميرا موبايلي. هون بتفتحوا السحابة عندي، وهي شنطاية المدرسة، وهي الشنطاية اللي على طول بنقلها معي لما بجي من بيتي التاني، على طول فيها لبس. هلا بشرح لكم كل شيء. هون في عندكم بسكويتات ما بسكويتات، تفضلوا. هي اندومي اللي بيعرفها، هي عندنا منها بسوريا. وهون هدول اقلام وما اقلام وهيك شغلات، عرفتوا شلون؟ اي والله. هذا تختي ماشي، هذا الشاحن، هي بركتي تقريبا. وهون في ميكروفون كل يوم فيقونا عليه الصبح، اكتر ميكروفون بكرهه بالعالم، اخرى من صوت المنبه. شايفين هي؟ ايه ف هذا التخت. طبعا هي الغرفة لشخصين بس انا ساكن لحالي فيها، صار لي سنتين، ما حظي حلو يعني. هون اغراضي، شامبو ما شامبو، جيل تبعات شعر ما شعر، شايفين؟ هي تبعات التقويم السنين الجديدة. هون لبسي، عرفت شلون؟ طبعا هون يعني خزن عادية وهيك، عرفت شلون؟ هون تعالوا نفتحهم. هي سلة الوسخ. شوف شاد هيك البسكويت. من شوي جيت على السوق. هاي بوت رياضة، بوت شتوي. طبعا هيك افرجيكم هيك ميلل. وهلا ما عندي نت في، بس ما خرج يعني، مو نت بحسن بنزل فيه، عرفتوا شلون؟ هدول بشكيرات حمام. شوفوا هون الدنيا قايمة قاعدة. هي 4 مشاطات، هي تقريبا بستخدمهم لشعري، عرفتوا؟ بستخدم تنتين منهم بس. ايه وحسب. هذا هون مشان اعمل شاي، هي مثل ما انكم شايفين في كان عندي، فلهيك عملت شاي وهيك، فلسه ما غسلت شي. هون تبعات شعر وما شعر. شوفوا هي البودرة، بودرة تبعيت شعر، طبعا كلها بضاعات ألمانية. هذا عطر، عرفتوا شلون؟ مشان تعرفوا مشان ايش. ايه يعني هون انا ساكن. ليش؟ خلينا نوقف هون مشان تشوفوني. ليش انا ما بحسب انزل كل يوم فيديوهات؟ انا هاد سكن مدرسي، يعني انا مالي على طول في هذا البيت. انا هون من يوم الاحد المساء ليوم الجمعة الظهر، وبعدها بروح على بيتي النظامي اللي بتشوفوني بعمل منه بس مباشر وهالشغلات. فانا هون بس سكن مدرسي، انا اصلا مالي انا ساكن هون بس من يعني وقت المدارس، وقت عندي عطل بروح على بيتي هنيك. السبب انه هون بيحسنوا بساعدوني بالدراسة، بتعرفوا انا ما صار 3 سنين ونص في المانيا، فاجباري بدي مساعدة للمدرسة. ايام بنقصني شغلة، مثل شغلة ما بفهمها، رياضيات او اي شيء، فبيشرحوا لي اياها تحت. هذا هو كل المبدأ، عرفت شلون؟ خلينا افرجيكم باقي البيت هون. طبعا انا هون بقى مالي علاقة، نوطي شوي صوتنا ثواني. اول شي شوفوا هون القفل كتير حلو، شوفوا شلون القفل الكتروني طلعوا، بتقفلوا هيك هيك ماشي، بتقفلوا. ايوه من هون. هلا فتحته لانه ما معي المفتاح، مفتاح كمان الكتروني. هون شوف مكتوب اسمي، هاي اجا واحد بس يعني 1000 واحد اجا. فخلينا ندخل على المطبخ فرجيكم. فما بحب هيك اصور قدام 1000 واحد. هون في على طول تلفونات، هي ال alarm مشان اذا صار ما صار مشاكل. هي الساعة شوفوا ايمتى عم بصور، عرفتوا؟ هذا هون المطبخ اذا بدي اطبخ او اعمل شغلة، بس المشكلة هون بقفلوه على الساعة 10، يعني هي شغلة بتخري، عرفتوا؟ شوفوا هون، هون. طبعا هذا مو لإلي، عرفتوا شلون؟ هون هدول هذا القسم لإلي، بس يعني هون لتحت ما بعرف لمين، عرفتوا شلون؟ ايه والله هذا هون كمان في، اذا بتفتحوا شوفوا هون، شايفين؟ ثواني افتح الشباك. ايوه هيك، شايفين يا شباب؟ الدنيا برد برد بوظ. شايفين هون شي كتير كتير مرتب، محترم ونظيف يعني انا طلع ماشي حفيان وكل شي نظيف، عرفتوا؟ ما في لا وسخ ولا شيء. فا اي والله هون هيك البيت. طبعا تواليتات والحمامات، ثواني صفي الضوء، ما في حدا. انا بخجل اصور قدام العالم، ما بعرف ليش هيك، انه يقولوا والله بارح ايش عم تصور، عرفت شلون؟ هون هي هون كله بيوت، طلعوا كله غرف، كله طلاب، عرفتوا شلون؟ هون التواليتات رح افرجيكم شغله بتخرب التواليتات، انه ما في طلعوا، ما في مثل ما نحن متعودين بالوطن العربي. ايش بيقولوا لها، حنفيات وهيك. Willst du duschen? Ich mach Vlog, aber egal, kennst du. Ich mach so Vlog auf meinem YouTube-Kanal. Ja, ja, aber ich zeig dir. Willst du drauf sein? Egal. Ja, هذا واحد من الشباب اللي معنا، sag hallo einfach. Hi. Viel Spaß noch. Danke. خجل دخل. كنت افرجيكم الحمامات، طبعا الحمامات يعني عادية، عرفت شلون؟ دوش طبيعي، عرفت شلون؟ اي والله، بس شفت شلون خجل؟ قلت له انه بدي اعمل vlog، بس سالته اذا بصير احطك في الكاميرا، لانه اذا بحطه بدون ما اساله فيها مشكله هون في المانيا، بيحسن بيشتكي علي للشرطه وهيك. يلا اسمعوا فرجيتكم يعني هيك شلون تقريبا انا عايش، عرفت شلون؟ هون برادي طبيعي، هون طلعوا كم رف لفوق، بدك تعربش حتى تصل لفوق، عرفت شلون؟ هاي اللمبة هون، يعني هالشغلات هي إذا بتدخن أو شي فبجيبوك. ثواني أكبر الكاميرا، شايفين؟ ف إذا تدخن بتدخن برا، الحمد لله ما بدخن، بس حشيش يعني. لا عم بمزح. هذا لابتوبي طبعا، لابتوبي القديم إذا بتعرفوه. ثواني هون أيام بجهز الفيديوهات، شايفين؟ طبعا امي ضبط لي اياه هيك، الله يعطيها العافيه. انا بالعاده يعني على طول ناسي اغراضي هون وهون، فهي على طول الله يعطيها العافيه بتلحقني فيهم. ايه والله يا شباب، هذا هو كان هيك ال vlog. لو عجبكم ان شاء الله رح بفرجيكم شلون بروح على المدرسه، شلون بجي، شلون بطلع على بيتي، او شلون عايش بالبلد هون. حتى بصوركم بنص الدرس، بس هالموضوع شوي خطير ليروح الموبايل. اذا بمسكوني بالمدرسه لانه بياخذوا الموبايل مني، عرفت شلون؟ فالمهم هذا هو كان فيديو يا شباب، ما راح اقطشه وما راح اعمل فيديو شيء، لانه مثل ما قلت لكم هيك احسن من لا من بلا، احسن ما اعدل بالفيديو وهيك. فلو عجبكم لا تنسوا تعملوا like واشتراك في القناة وتفعلوا لنا زر الجرس كمان، هون بتشوفوني. ماشي، الله يعطيكم الف عافية على المشاهدة، والسلام عليكم.